السلام عليكم. باشا مبروكة وعيد مبارك سعيد للجميع، ونتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين الثاني او دوزيام توتوريال في مايكروسوفت وورد، هو كومون كريي ان لوغو. فوالا دونك لو لوغو اللي عندنا هما هاد لي لوغو اللي غادي نشوفوا اليوم ان شاء الله. غادي نشوفوا البروميير لوغو، من بعد نشوفوا لو دوزيام لوغو سي لو درابو ماروك. فوالا دونك باش ما نطولش عليكم غادي نبداو ان شاء الله في ليكزارسيس. دونك تنعرفوا بان في الوورد ماشي هو سي ان لوجيسيال دو تريتمون دو تكست كي كونتيان بليزيور زوتي دو ميزون فور ميزون باج. دونك غادي نشوفوا اليوم واحد الحاجه جديده، هي نشوفوا كومون كري ان لوغو، يعني كيفاش ندير واحد لوغو ديال واحد الشركه مثلا او لوغو ديال واحد الانستيتيو. دونك يمكن لي نكري لوغو راسي، يعني بلا ما نستعين خبراء باش يكريو لي دي لوغو، نحاول نكري واحد لوغو بيرسونيل من هاد لي زوتي اللي تعطيني الوورد. فوالا دونك بروميير شوز غادي نمشيو ناكتيفي موني انسيرسيون. Ensuite, dans le groupe illustration, on va cliquer à la forme. Donc, comme vous voyez, on a plusieurs catégories, on a plusieurs types de formes. Il y a type ligne, type rectangle, forme de base, flèche pleine, forme d'équation, organigramme, étoile et bannière et ville de légende. Voilà. Donc, pour dessiner une forme, tout simplement, on va cliquer à l'étoile et bannière, on va l'étoile à gauche, par exemple. Voilà. Dessiner comme ça, donc cliquez, glissez, donc j'efface, donc je répète, insertion, forme, cliquez sur ce bouton là, étoile, voilà, de gauche. Donc on a un plus, et plus apparaît ici, donc cliquez, glissez, je cliquez et lâchez le bouton, ça me prend enfoncer, marquer le bouton gauche. يعني وتنديسيني لا فورم ديالي على حساب لاطاي شنو بغيت انا. فوالا تنخليها في هاد لا فورم هادي. دونك لاحظوا معايا كون جو كليك دون لو فيد، يعني في لاباج، انا دابا في لاباج في الوورد نقدر نكتب اي حاجه. دونك الا بغيت نتحكم في لا فورم ديالي، دونك تو سامبلومون جو كليك دودون، يعني تنكليك لداخل ان سامبل كليك. تلاحظوا هاد لي بوانيي، هاد لي بوانيي ديال لا سيليكسيون ديال لا فورم. دونك اون بو باغ اكزومبل ديبلاسي ici, donc on clique là-dedans, là, il y a une flèche blanche et 4 flèches noires. Donc cliquez, glissez soit à droite, soit à la gauche, soit en haut, soit en bas. Voilà. Donc, j'ai le poignet là, à droite. Voilà, cliquez, glissez, fait. Donc, ça là, tirer la largeur. Donc, tirer l'arc de la forme. Après, cliquez en bas, à la hauteur. في لي كوتي، هاد لي بواني لي كوتي تيتحكموا في لي دو، يعني سوا في لا لارجور اي لا هوتور، يعني او ميم طون، يعني نقدر نصغرها بحال هاد الشكل هذا، لاحظوا معايا، ونكبرها تو سامبلومون، تنكليك لداخل بواني، وانا تنكبر تو سامبلومون. دونك على حساب لاطاي شنو بغيت انا، كاين بليزيور فاسون داغروندير هاد لا فورم هادي. دونك فوالا. Donc pour saisir par exemple نكتب شي حاجه لداخل في هاد لا فورم هادي، دونك عندنا اوتر لوجيسيال كي تري بويسون على الوورد خاصين باللوغو بحال فوتوشوب، إلستراتور، بروميير برو، ainsi de suite. Donc تنكليك دروا، on a ici ajouté du texte. voilà تنطابي اي تكست par exemple. voilà من هنا مناسبة عيد الفطر، دونك نكتبو عيد مبارك سعيد. voilà très bien. عيد مبارك سعيد. فوالا دونك هاد لا زون، هاد التكست هذا يمكن نغير له لاطاي ديالو، دونك بحال الباراغراف، بحال التكست نورمال، نقدر نشونجي لا بوليس. فوالا كوم سا. فوالا شونجي لا كولور اوسي. فوالا لا بغيت نبدل لا كولور. très bien. دونك انا ديسينيت هاد لا فورم، كتبت لو تكست انسويت. دونك عندنا واحد لو بوطون هنايا ديال لوريونطاسيون. روغاردي هنا راه تلقى واحد فليش سيركولار. فوالا تتكليكي تتجلسي على حساب لوريونطاسيون اللي بغيتي نتايا. فوالا تري بيان، لا غوش او لا دوات او لين. عندنا واحد لو بوطون جون، هادي واحد لوغو ديالها هي
c'est un poignet pour rectifier ou là pour optimiser هاد لي زونغل هادو هاد لي 3 دونك غادي شنو غيوقع لا فورم ديالي فوالا نقدر نرجعها بحال هاد الشكل هذا ولا ناغروندير فوالا نقدر نغيرها بحال هاد الشكل هذا دونك تتغير لا فورم ديالها كاريمون دونك نحاول نرجعها لي غوش فوالا تو سامبلومون يجيو مقادين فوالا سي بيان تري بيان دونك ensuite غادي نمشي نانسيري دوز اوتر فورم مثلا لا لين فوالا كوم سا واحد لا لين هو عندي هنايا هاد لا لين هذا تنحاول تا هو اورينتي كوم سا ونحاول تا هو نقادو يعني تنمشي للفورما ديالها هي اوتي دو ديسان دونك هاد لي زوتي عندنا بليزيور جروب اون ا جروب انسيري دي فورم جروب ستيل دو فورم ستيل وورد ارت تكست اورغانيزي لا تاي دونك هنا نقدر نغير لا تاي ديال فوالا لا تاي ديال لا فورم فوالا ولا نديميني تو سامبلومون ونقدر نشونجي يعني سور بلاص يعني في لا فورم فوالا تنكليكي انجليسي من هاد لا فورم لاحظوا معايا ملي تنغيرو هنا حتى هنا في هاد لي كوردوني ديالهم في لي طاي تا هما تيتغيرو اوتوماتيك فوالا دونك تمشي للكونتور باغ اكزومبل جو دو موديفيي voilà le style ou l'épaisseur par exemple نديرو 4,5 voilà je peux changer la couleur du contour donc à partir de ce bouton là contour donc تنغير la couleur ديال la ligne ديالي من عبر هاد البوطون مثلا نديرو vert voilà je peux changer aussi la couleur de remplissage voilà très bien دونك نقادو شويه هكذا باش يجي على قد الطاي ديال لا فورم ديالي فوالا سي بيان نغليسي شويه دوطون لداخل فوالا وما تغلط شي حاجه بغيت ترجع كما كانت نكليك على بوطون انولي هي اللي كاين عندكم في l'accès rapide, le dossier accès rapide, ça on va annuler, on a refait, on a rejeté comme ça. Voilà. Donc بغيت هاد لا لين يكون عندي واحد اوتر لين في هاد الكوتي droit. Donc بلا ما نعاود نفس هذا تنشد هاد لا فورم اللي déjà préparé, déjà fini في لا ميزون فورم ديالها. Clic droit, copier. Donc c'est copier. Ensuite on clique droit sur le vide, et la page. Ensuite, je clique sur coller. Voilà, coller. Voilà, là, la même forme. يعني تنحصل على la même forme de la mise en forme ديالها إلى آخره. تنحاول نجليسيها هنايا. عندنا واحد المشكل دابا هو كيفاش نتوني هاد لا لين. دونك عندنا بليزيور فاصون. كاين لا ميثود هاديا تنكونفيرتي هكذا. يعني تنحاول ندير واحد لورينتاسيون vers هذا orienté vers la droite هذا orienté vers la gauche annuler كاينه واحد الطريقه سهله عاوتاني تنمشيو للفورما هنا عندي روتاسيون تنكليكي سير اوريزونتال فوالا دونك لا كليت اوريزونتالمون تيتبدل اوتوماتيك دونك هذا هو لا ميثود نورمال دونك je répète je fais annuler annuler voilà تنكليك على هاد لا فورم هادي تمشي للوتي دو ديسان menu format ensuite on clique sur le groupe organisé dans le groupe organisé je clique sur rotation لاحظوا معايا تنكليكو على horizontalement لا درت verticalement comme ça كاين بيفوتي de 90 à droite à gauche et ainsi de suite هنا تنكليك على horizontal voilà تنقاد عاوتاني نشوف هاد يعني voilà comme ça très bien voilà donc corriger هاد سعيد دونك نشوف شنو غيعطينا لاجيكسيسيون سعيد comme ça donc نديرو له اجوتي ديكسيونير فوالا مثلا بغينا نشونجيو هاد لا فورم ديال هاد الاطوال دو ويبروش مثلا ندير لا اطوال تو سامبلومون دو 5 بروش مثلا عندي ويبروش ولا غدا 5 بروش بلا ما نيفاسيو نعاود تنسيليكسيوني j'accède menu format dans le groupe insérer des formes هنايا دونك نحاول نردها بحال هاد الشكل هذا نردها شكل اطوال
دونك تنمشي نكليكي على هاد ايطوال دو بروش. j'active l'outil ou le bouton modifier la forme du groupe insérer des formes. تنكليكي على بتي فلاش هاني موديفي لي بوين عندي موديفي لا فورم تمشي موديفي لا فورم وهنا تنسيليكسيوني ايطوال ولا دو 5 بروش فوالا بحال ضربكم ماركان فوالا. هنا عندي هادشي مشكل ملي غير سعيد مبارك سعيد مبقاتش باينه. دونك فهاد الناحيه هادي دو كوتي تقدر دير بليزيور شوز يعني بليزيور تكنيك. اما تغيدوير لا طاي ديال هاد تسيليكسيوني هاد فوالا عيد مبارك سعيد تحاول تسيليكسيونيها. دونك نحاول هادو نصغروها شويه نردوها في 8 مثلا مبارك تكون مثلا في 10 وسعيد تكون مثلا في 14 فوالا. يعني تتبان بحال اللي كتبها جايه عندي يعني عيد مبارك سعيد فوالا. يمكن هادي نديرها في لاطاي 8 فوالا غوغاردي 8 هادي في لاطاي باردون غادي في لاطاي مثلا 10 ولا 12 فوالا. غادي نديرها في لاطاي 14 ولا 16 تري بيان فوالا. تتبان الكتابه بحال اللي جايه عندي فوالا عيد مبارك سعيد. يعني هادي سي بلي انواني وهادي سي بلي بروش. دونك كاين بليزيور تكنيك يمكن نديرهم في هاد لي لوغو هادو فوالا. دونك نخلي على هاد الشكل هذا انا عجبني هاد الشكل هذا. دونك يمكنني عاوتاني اورينتي هادو نكبرهم شويه ان بتي بو باش نزيد شويه في لا ديمونسيون ديال هاد لي لين هادو باش يقربوا شويه فوالا لي بوردور ديال لي طوال فوالا. نديسون فوالا نزيد عاوتاني شويه هنايا فوالا. دونك دابا كومون روغروبي هاد لي فورم باش نردهم بشكل موحد. كيفاش نروغروبيو هنا واحد القضيه قبل ما نروغروبيو هنا مثلا في ليطوال جو بو ديزاكتيفي هاد لي بوردور يعني ما يبانوش يبان غير لا فورم. دونك تمشي للمنيو فورما دونك اوتي ديما تنسيليكسيوني هاد ليطوال اوتي دو ديسان فورما جاي ايسي بوطون كونتور. هاد الكونتور تنكليك عليه تنقولو سون كونتور فوالا. لاحظوا معايا بان الكونتور ديزاكتيف مابقاش تيبان. Je peux aussi changer la couleur du fond voilà نقدر ندير فيغ مع هادي مع الروج على حسب الالوان ديال الدرابو ماروكان. نحاول ندير لو روج اي لو فيغ تري بيان فوالا. دونك مانتونون جو دو روغروبي هاد لي زيليمون هادو. كيفاش نجمع هاد الاشكال الثلاثه كيفاش باردون انا جي بروبليم فوالا. دونك كيفاش نروغروبي هاد لي زيليمون في ان سول فورم فوالا. كيفاش نروغروبيهم في ان سول فورم. دونك هادشي اللي غنشوف دابا الان فوالا. دونك كاين بليزيور فاصون. نشوفو لا ميثود فاسيل سي اكوي. تمشي نسيليكسيوني غوغاردينا عندي سيليكسيوني لي دونك لي زوبجي. تنحاول نسيليكسيوني لي زوبجي كوم سا يعني تندخلهم في هذا الكادر هذا او تو سامبلومون تنكليكي في لو فيد فوالا. تنسيليكسيوني لي زوبجي تنكليك على اللين الاول تندير طابي لا توش كونترول اون فرونسي تنسيليكسيوني ليطوال افيك يعني افيك سون تكست اي لا دوزيام لين على دوزيام فورم تروازيام فورم. دونك عندي هما سيليكسيوني ثلاثه. من بعد تندير كليك دروا في نابورت كيل فورم مثلا نجيو في هاد لا لين هذا تنديرو جروبي فوالا. هكذا تنكون كرييت هاد اللوغو هذا. لاحظوا مثلا دابا غنبغي نديبلاسي هاد اللوغو مثلا نبغي نديبلاسي لا دروات غوغاردي. دونك تيمشيو بدقه واحده يعني تعتبرهم على شكل موحد. يعني هما كانوا عندي اشكال سيباري في الاول ولكن دابا عباره عن شكل موحد. يعني ان فوا تنصغر تيصغروا كاملين. ولكن عندي واحد المشكل ان بتي سوسي سي في لو تكست ما تبقاش يبان ليا حيت عاوتاني خصنا نغيديمونسيوني عاوتاني التكست الى اخره فوالا. تنخليه كوم سا مثلا فوالا. دونك لوس جي ان بروبليم مثلا عندي مشكل شي فورم وبغيت نرجع في ليطا انيسيال ليطا اللي كانت عليه في الاول كل واحد بوحدو. دونك تنجي هنايا وسط اللوغو تنكليك دروا تمشي لجروبي اون سي ديسوسي. لاحظوا معايا واحد ديسوسي شعلات هنا الى اكتيفي تنكليك على ديسوسي. ديك الساعه بغيت نبدل لا كولور دي فون ديال لا لين ديالي رد مثلا موف ولا شي حاجه كوم سا يمكن نشونج
ولا نسيباري هذا نقدر نسوبريمي نعاود نمشي واحد اخر انسي دو سويت. فوالا تنكليك على انولي. Voilà. Donc je répète, accueil, sélectionner tous les objets. Donc نحاول ندخلو وسط الكابو هذا. Donc كليك دروا. Donc قلنا ديسوسيي تنفرق. عاوتاني كليك دروا جروبي هي شعلت هي الى اكتيفي. فوالا وهكذا تنكون كرييت واحد بروميير لوغو في سوورد. فوالا. دونك نمشيو للدوزيام اكزرسيس اللي هو دونك عباره عن درابو ماركان بحال هاد الشكل هذا. داكوغ. دونك تا هو سي فاسيل تو سامبلومون غادي نديسيني في نفس لاباج. دونك تمشي لانسيرسيون فورم تنكليكي مثلا على هاد الريكتونغل هذا كوم سا. انسويت تمشي دو نوفو انسيرسيون فورم تنكليكي على هاد على ريكتونغل اكوا اروندي مثلا تدير واحد الباطون هنايا شي واحد. فوالا نقدر نشونجي لو ستيل دو فورم ديالها لا كولور اللي بغيت من هنايا. فوالا دونك سي با لابين باش نمشي للفورما امبليساج نقدر نمشي ستيل دو فورم ونغير لا فورم على حساب شنو بغيت انا. فوالا دونك ايسي تعرفوا بان درابو ماروكان دونك رومبليساج ديالو خصو يكون روج ولكن هذا روج هو تعطيك واحد لو نون ديالو هذا باش تعرف لا كولور السميه ديالو تو سامبلومون تي بوينت. تسنى واحد شويه غيخرج لك واحد لانفوبيل ان ميساج يعني روج فونسي ولا روج ولا فير ولا كلير اللي بغيتي نتا الدرابو اللي بغيتي ترسم. دونك ايطوال ما نحاولش نجيب من فورم ايطوال نحاول نديسينا بهاد لو تري هذا. دونك تنديسينا هاد لو تري. فوالا فوالا وغادي عاوتاني نمشي لهاد لو بوطون دابا هي فورم. دونك تمشي لا تري انسيري دي فورم ولا نمشي لانسيرسيون. فوالا وبدا تنديسيني ليطوال دو 5 بروش. فوالا تيبقى ليا هنايا خصني نغير ليبيسور ديالها كونتور نفس القضيه. ليبيسور تنغيرو نديرو مثلا 3 بوين ولا بغيتهم كاملين دقه واحده تنسيليكسيوني على لو تري تندير كونترول تنسيليكسيوني لو دوزيام تروازيام et le quatrième et le cinquième. دابا نسيليكسيوني كاملين تمشي ليبيسور تندير 3 بوين. فوالا حنا درابو تنعرفو لي طوال سي لا كولور فيرت تمشي للكونتور نفس هذا وتندير لا كولور فيرت. فوالا لاحظ معايا هنايا دونك خصنا نسيليكسيون كاملين باش يعطينا. دونك سي لا ميم شوز. دونك نحاولو مثلا نسيليكسيونيو هاد لي زوبجي. دونك تمشي لاكوي سيليكسيوني تو لي زوبجي تندخلهم هنايا. فوالا كليك دروا جروب جروبي. دونك هذا هو لو بليز امبورطون في هاد التيتوريال في هاد الكور هذا وفي هاد ليكزارسيس هو هاد جروبي. وكاينه ديسوسي عاوتاني باش تنفرق. ديك الساعه يمكن نصغر على حساب لاطاي شنو بغيت انا مثلا نديرو. لاحظوا معايا هنا واحد لو تري ما تسيليكسيوناش. دونك تندير انولي باش يرجع. دونك نحاول عاوتاني نسيليكسيوني دو نوفو هاد لي زوبجي. دونك انا تكون تري اتونتيف هنا وترد البال لهاد لي فورم واش مسيليكسيونين ولا لا. دونك جروبي دابا ممكن واقيلا. دونك هداك لا لي مشى هنا حيت ما دخلش في لا سيليكسيون. Donc je fais annuler. Voilà. Donc format contour. Donc on a radié la sélection manuelle. On clique à l'oulani, contrôle. Le deuxième, troisième, quatrième et cinquième. Je vais bouger. Pardon. Donc voilà le premier. Le deuxième, premier. Voilà. Voilà, je pense ça marche. نقدر نجروبي بعدك هاد لي طوال هادي بوحدها. دونك اون فا فوار مازال ما تسيليكسيوناش هذاك.
دونك نحاول نزيدو توا ابخي ماشي مشكل. دونك نحاول ندير كونترول ونسيليكسيوني بوحدو. فوالا من بعد تنسيليكسيوني دابا لي زوبجي كاملين. دونك نحاول نمشي للاكوي. فوالا سيليكسيوني تو لي زوبجي. فوالا كليك دروا جروب جروبي. فوالا هكذا تنكون حصلت على دونك مازال عندنا مشكل في هاد دونك كليك دروا سور هاد باردون يعني تيوقعو بحال هكدا واحد مشاكل بسيطة. دونك نحاول نديرو له ميتر بروميير بلون. فوالا باش نجيبو فوق من هذا هنايا. فوالا مسقاتلكش دير انولي ستصدق لك العملية. صافي دابا جروبي نعاودو عاوتاني جروبي ماشي مشكل. دابا غنلقى عملية شحال دابا. فوالا ساتيسفاي الحمد لله. دونك دازت. دونك لاحظوا مع داك لوطخي دابا راه ولا داخل. فوالا مسقاتلكمش ديرو عاوتاني انولي عاودو ماشي مشكل. هنا تنتعلمونا باش هكذا تميتريزي العملية. ماشي من النهار الاول غتميتريزا ولكن خصك تعاود البروميير فوا دوزيام فوا تخوازيام فوا حتى تتشدها مزيان. فوالا دونك تنكونو هنا نهينا الحصه ديال اليوم يعني الوورد الدرس الثاني او التوتوريال دوزيام توتوريال في الوورد هو كومون كريي دي لوغو سو وورد. دونك خليت لكم الراحه وعواشر مبروكه والى درس مقبل بحول الله. الى اللقاء.